شباب ايش حدث؟ الله ليش تو يا يابا يا ابويا، كافي كافي. شوفوا شباب. السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ احوالكم؟ دنيتكم؟ اهلا بكم. اليوم ويانا تجربة خطيرة جدا، اخطر تجربة في العالم، والله العظيم ما احنا نسويها بالعالم كله، ما نسوي لها الشغلة. شباب جبنا 100 جداحة، 100 جداحة غاز، 100 جداحة غاز شباب. هاي من بعد ما مفتوحة الكرتونة 100، كل علبة 50. شوفوها شباب، كل علبة 50. تبع من شوفوا شباب، هاي اللوخ خلا شبابهم، وهاي 50، هاي 50 شباب. انا طبعا قالوا لي اكو بنات ردني، قالوا لي ليش ما تقول شباب بنات؟ يلا عمي انا اعتذر، شباب بنات. شوفوا شوفوا شباب، شباب بنات قوية، طق الصورة. شوفوا الشباب، وبنزين جبت، بنزين بنزين كل شيء ينحسب بالعرب، كل شيء بنزين. اخطر شيء يعني، اخطر شيء اخذته بنزين شباب. ويعني ان شاء الله تعجبكم، لا تنسون اشتركوا بالقناة ولايك دعمكم، انزلكم احلى واحلى شباب. وهذا البنزين، هذا البنزين شوفوا شباب، حتى حفتحه بعدني. هذا البنزين هنشوف شو يصير شباب، شوف شو يصير، ايش حيصير من حنخلي بنزين وحطه وعليك النار، شو يصير شباب؟ اريد اعرف، خلينا نشوف شو يحدث. بس شباب رجاء لا حد يسوي بالبيت. انا طلعت بالفيلكه مالتنا، طلعت عفت البيت، طلعت قلت خاف يصير كل شيء كان، بس يلا وراجعكم شباب حبايب قلبي. شباب حنفتح هاي 100 جداحه غاز شباب. هذا البنزين للزرع شباب، نسوي خام فنبعد من النار. شباب انا حثبت الكاميرا عليها، حثبت الكاميرا عليها وشوفوا، حثبت حخليها هنا، خل ابعد شوية بعد الكاميرا بعدها من هاي الشغلة هنا اني شباب. وحشكل تليفون اللاخ، حشكل تليفون اللاخ، خاف ما يطلع لكم صوت، حيطلع لكم صوت اللاخ شباب. صار ملاطع. الله يستر. دير بالكم رجاء الشباب. وقع شباب، وقع التليفون. شباب الله اللي يستر. كافي كافي. شوفوا شباب شوفوا صار. التجربة ان شاء الله تعجبكم. والله لحد ما بيطلع. شوف شباب. أما شباب شوفوا شباب واعذرونا. شباب دا تشوفون شباب، هاي اكبر غلطة، اكبر غلطة. شباب صار اخاف. شباب شباب صار ملاطم، شفتوا الطق. شباب على طبعا خلصت التجربة وان شاء الله تعجبكم. لا تنسون اشتراك القناة وال like واضغطوا على الزر الاحمر. حبايب قلبي انزلكم احلى واحلى ان شاء الله. بس اخطر تجربه صارت بالعراق، بالعالم كله، مو بس في العراق، بالعالم كله والله العظيم ما حدا مسويها. شباب اعذرونا، مع السلامة حبايب قلبي، like حبايبي، مع وارسلكم انزلكم احلى واحلى. مع السلامة.